النار هذه تذكرت قول الله عز وجل. الله سبحانه وتعالى يقول: فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. وتذكرت قول الله سبحانه وتعالى: والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور. يا الله يا شيخ منصور. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. يا الله يا شيخ منصور. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون لقد جئناكم بالحق ولكن أكثر الناس للحق كارهون. الله المستعان. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء
أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. سبحان الله يا شيخ منصور. الله جل وعلا يقول في سورة المجادلة: ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. آية في سورة الفرقان: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. الله جل وعلا قال: الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان. والله سبحانه وتعالى أيضا قال: الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. والله جل وعلا يقول في آية أخرى: هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. يا أخواني، طلب بسيط: أن ترفع بصرك إلى السماء. الله سبحانه وتعالى يقول: خلق السماوات بغير عمد ترونها أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. والأرض مددناها
وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. لماذا؟ تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. لكل عبد منيب رجاع إلى الله تواب يعلم. الله عز وجل يقول: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واغفر لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا